السلام عليكم، كيف حالكم حبايب قلبي؟ اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد، روتيننا الصباحي. هلا رح نعمل احلى فنجان قهوة حتى نروق يومنا، لانه انا متعودة دايما اشرب قهوة كل صبح. انا وماما بنحب القهوة تكون تقيلة. حطينا 3 معالق صغار، كمان معلقة 4، 3 معالق خلاص. وهلأ خلصنا ترتيب الخيمة، وأخيرا خلصت الجليات. وهلأ رح نقشر البطاطا حتى نعمل فطور. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رح نبدأ يومنا بذكر الله سبحانه وتعالى. القهوة بدأت تغلي. هلا رح نشرب احلى فنجانين قهوة انا وماما. صلوا على النبي يا جماعة واكثروا من ذكر الله. هلا رح نشرب قهوة ونرجع لكم. يا جماعة هي أكلة فلسطينية اسمها مبعثرة، بس احنا بنحط عليها بيض بس مو متوفر. لا تنسوا يا جماعة تدعمونا حتى ننزلكم فيديوهات أكثر وأكثر بزر ال like، وتعملوا مشاركة لأصدقائكم، وتنشروا قناتنا، وتعملوا اشتراك حتى نصور لكم فيديوهات أكثر وأكثر. وهاي أحلى فطور، ربنا يديم هذه النعمة علينا.